داروا اخطاء في مباريات مصيرية ومن بعد رجعوا بكل قوه. ونعطي امثلة تنعيا وما نكملش. ولكن انه نجيو نضيعوا لقب من بعد اقاله مدرب وفي ظرف اقل من 24 ساعة تعيين مدرب، ومدرب عنده سوابق في الدوري المغربي على الاقل في التسمسير وهو من مدرسه قديمه، يعني مدرسه قديمة في التكتيك المغربي. حنا جا مدرب مشى مع النهج السكيتيوي اللي بناه من 2000، بناه السكيتيوي. يعني جا كاموندي لقى ذاك النهج الهجومي. اش دار كاموندي؟ طور النهج الدفاعي. كانت الحسنيه كتماركي 60 هدف، 50 هدف، وكتسجل عليها 45. كانت كتماركي البيوتا ولكن كتستقبل البيوتا بزاف. جا كاموندي دار خطه دفاعيه، ما شفناش الحسنيه كتخسر ب4-2، ب5-0، ب5-1. لا، شفنا الحسنيه لا خسرت كتخسر بيلانتي 1-0. ولكن الا رديتو البال راه هذا الشيء راه ما كانش غير وليدات اليوم ولا، راه كاموندي شحال هو كيتشكى، شحال هو كيقول، شحال هو كيغوت، ولكن ما بغاش يخرج على النسق ديال ال groupe، خلى الاستقرار، حيت الحسنيه كانت من ابرز الفرق في الدوري المغربي اللي كان عندها استقرار اداريا ولا تقنيا، وهذا الشيء معروف. حنا كجماهير ديما كنقولوا اودي لا، خلي الفريق يركز، اودي لا، بلا ما نشوشو. اللي خرج كيقول شي حاجة كيهبطوا ليه الدراري: ما تشوش على الفريق. علاش؟ حيت كندافعوا على الفريق، كندافعوا على الفريق، ما عندناش اي مصالح ضيقه في هذا الفريق. حنا بالعكس كنخسروا فلوسنا، كنخسروا وقتنا، كنخسروا عمرنا، كنخسروا الصوت ديالنا والحجره ديالنا باش هذا الفريق، حيت كنبغيوه، حيت كنشوفوا فيه، حيت اكادير ما بقى فيها ما يتشاف، ما بقى فيها والو، فيها واحد هاد الشمس الوحيدة اللي بقات في اكادير. لا سياحه، لا اقتصاد. الدراري ديال اكادير كاملين هاجروا من اكادير. علاش؟ يلا كنا كنقولوا اودي لا باس، كنشوفوا ولاد الفرقة طلعوا، كنشوفوا ناس كانوا لاعبين د الفرقة وعطاو للفرقة وضحوا مع الفرقة ولاو في les cadres techniques، في جميع الفئات العمرية ديال الحسنيه. غنجيو نهدموا هذا الشيء كامل. وراه ما نساوش ان في عز الادارة كان عندنا سمسار اشامي. شكون خرجوا؟ الجماهير، الضغط الجماهيري باش مشى. كان كيسمسر في الفرقه، ونعطي امثلة وكتاب. كانوا الدراري، كان البركاوي كيشد 5000 درهم او 5000 درهم، وكانوا الدراري ولاد كازا كيشدوا 2 المليون، 3 المليون في الفرقه. وشكون كيتحمل المسؤول؟ واحد النقطة اخرى، اسمح لي، واحد النقطه. عيط الله قال انه يجب على يعني التفاؤل بمستقبل الحسنيه ومستقبل فاخر مع الحسنيه حتى نهاية الموسم. اذا يعني لم ينجح هذا المدرب سيتم محاسبته. سيدي مزيان، وشكون غيحاسبكم في الصفقة ديال الكشاني؟ شكون غيحاسبكم في الصفقة ديال سانتوس، ديال بوسيبه؟ فضيحة كبيرة انه فريق في الدوري المحترفين ما كيديرش يعني شنو سميتها؟ لا، الفحص الطبي، الله يرحم لك. ما جبنا لاعب مصاب اصلا، مصاب، وجبناه بزباله د الفلوس وخسر عليه الفرقة استثمارات ممكن تعطيها غير اللاعبين ديال الامل ودير والسيرفي ماركوفيتش اللي الى حد الان كيتقاضى 8 المليون ونص. الى حد الان كيتخلص. 8 المليون ونص، يمكن اغلى راتب شهري ديال لاعب في البطولة المغربية. خلاو اللعابه التشهيره، التشهيره فيها. وغنزيدكم امور اخرين. بسبباش مشى احداد اللي مشى بمليار؟ بسبباش مشى ازارو، خوخوش، احداد؟ وزيد وزيد وزيد. الا كان الكاتب العام دوز 18 عام وما يفوق في الحسنيه وما عطى والو، وكيجي كيخرج بالتصاريح على الجماهير وكيقول لهم انهم انتم المدرجات، حنا غنعرفوا شكون غيكون في المدرجات. احنا ما جيناش كان يعني عدونا اشخاص، لا، حنا عدونا مكتب. سيدي معروف عليه انه انسان سوسي، ذاك الانسان السوسي الدرويش اللي كيعرف هكا ما عارف لا قوالب لا والو، ما عندوش شخصية. شوف سيدي في الصيف خرج سيدي بالاستقاله ديالو فاجئ الجميع. مال سيدينو غيستقل؟ شنو دار؟ حتى واحد ما كاع اصلا كاع سيدينو ما كيهضروش عليه الناس، ما كيجبدوش بزاف. شفتوني انا اول مرة جبد سيدينو. علاش استقل هذا السيد؟ خرج بالتصريح من بعد فاش قنعوه الناس، دار اجتماعات في الولاية والجهة، قال لهم اودي عندي مشاكل مع هذا ومع هذا. يعني راه عندنا عام ولا عام ونص المشاكل كاينه في الفريق. علاش ما خرجناش بكري؟ وانا كنتمنى سيدينو تكون عنده الشخصية يخرج للجماهير، اقسم بالله العلي العظيم ياك، وانتم كاملين غتاكدوا هذه الهضرة، ما كاين حتى شي واحد غيرجع الكلمة سيدينو الا خرج لعند الجماهير وقال لهم راه عندي ناس، عندي مفسدين، غنتعاونوا معاه كاملين. راه ما غنجاوز خير سيدينو. ما شاء الله جا الفريق، راه هو اللي زاد لنا هاد الحروف تيفيناغ اللي كنفتخروا بها في الحسن. انا كنتمنى منكم جميعا اننا نبقاو على ارض الواقع. مطالبنا رايحين لمكتب المسير ولا غير. شوف حنا اليوم جايين نناقشوا بانضباط بمسؤولية. انا غنعطي المداخلات لاي واحد باغي يتدخل، وكنتمنى نحترموا الوقت باش غنعطي 5 دقائق على الاقل. 5 دقائق كنظن كافيه وكافيه وكافيه باش نضموا النقاش ونخرجوا بقرار ونخرجوا بمطالب. وانا نتمنى نشوف الصحافة هنايا نعطيوها مطالب ديالنا. اشنو كنتمناو حنايا؟ انا نتمنى تكون عندنا المسؤولية ونحترموا النقاش بلا من التدخلات الزايدة، ولا هذا يهضر وهذا ينقاز وهذا. انا كنتمنى اي واحد دخل يهضر غنعطيوه الوقت ديالو الكافي باش يقول اش عنده وشنو. باش نساول حيت نساول زعما السميت ديالنا باش كله فهم القضية، المسائل علاش كون اللي غتضرب كاع المطالب. مش كاين هذه التفات، كاين هناك المقاطعة، كاين هناك لا رجع كوموندي، لا يمشي في خير. لا، المطلب الاول والاخير هو استقالة جماعية للمكتب المسير. تتبقى مهمة المكتب المسير كامل، كلشي يمشي من الرئيس حتى العساس، كلشي يمشي. هذه استقالة جماعية، هذه اول حاجة، مع ارجاع كاموندي للمكتب اللي غادي يجي واحد اخر. ما تقولوش ليا ما كاينش اللي غادي يشد الحسنيه، لا الحسنيه غتضيع. كاين شي ناس كيقولوا بحال هكا، لا، طنجه دارت استقالة جماعية، مشاو مولوديه وجده هما داروا استقالة جماعية، الراجا تا هما كانت شي استقالة جماعية ولا ما عرفتش، كان واحد الفترة. يعني كاينين الناس غير حط السوارت وسير في حالك، راه كاين الناس اللي باغا تشد الفرقة، اللي باغيين يخدموا هذه الفرقة، ولكن ما كيخليوهمش. شوفها ملي كتبغي تنخرط معاهم اش كيطلبوا لك؟ كيطلبوا لك التزكية ديال فرعون اللي ما عمرها غتكون، ما كايناش. اش كيقبلوا هما؟ كيقبلوا الناس اللي باغيين هما، اللي منهم هما، ما كيقبلوش بولاد المنطقة، يعني اللي فيهم الغيرة بحالي وبحال الناس وبحالكم انتم وبحال هذوك الناس اللي فيهم الغيرة وباغيين هذه الفرقة تزيد لقدام وتطلع. يلا بدينا كنشوفوا شوية الضو في الفرقة، كاموندي ما بقاش كيكون داك النزيف ديال الفلوس باش نجيبوا هذا ونجيبوا هذا ونجيبوا هذا. طلع لنا الدراري ديال الفرقة، كنشوفوا دابا الفحلي، كنشوفوا هادو اساسيين، الكيماوي، عيت محمد، اشرف كواي، هادو ولاو اساسيين هادو ديال الفرقة. هذه دابا هذا الحل الاول هو نديروا وقفه احتجاجية، ومن بعد ندوز لحوايج اخرين. هذه المطلب الاول والاخير. هذا شنو كطلبوا؟ ملي غيسولكم شي واحد غنطلبوا حنا استقالة جماعية للمكتب المسير مع ارجاع كاموندي للمكتب اللي غادي يجي من بعد. واللي عنده شي تدخل باغي يهضر، باغي يقول شي حاجة، المقاطعة ماشي هي الحل. المقاطعة ماشي هي الحل. غادي ندخلوا لل terrain وغادي نهزوا لافتات ديالنا، فخير ارحال، الله ارحال، غنهزوا لافتات وغادي ندوزوا لحوايج اخرين. الفرقة غادا مزيان، ولكن هما كيديروا العصا في الرويده. كاينين الناس اللي ورا، كاينين الناس وكيديروا العصا في الرويده باش هاد الفرقة ما تزيدش لقدام، وكاينين الناس اللي كيدفعوهم عاوتاني من موراهم. باش حنا ما عمرنا غادي نشوفوا هاد الحسنيه تطلع للعالمية، ما عمرنا غادي نشوفوها، ما عمرنا غادي نكبروا بهاد الفرقة تزيد لقدام ونشوفوا ولاد المنطقة ولاد الفرقة. راه كاينين الناس شنو اللي خرج لينا مع التشيره تا هو ما بقاتش معنا، هو هذاك سكيتيوي كان غادي يجي ازهر واحد، راه كانت علاقة جيدة مع الدشيره، خرجوا لينا عليها، مشى خوش على داك الشيء، على داك المعاملة اللي ما بقاش مزيانه. كاينين الناس في الدراري في هلال الراس، كاينين في ايت ملول، كاينين بزاف الدراري ديال يعني انزا وبزاف، ولكن ما كاينش اللي غادي يعطيهم واحد الامان، ما كاينش اللي غادي يعطيهم واحد الفرصة باش يدخلوا ويبينوا شنو عندهم، ويبينوا المؤهلات ديالهم. اذا اللي بغى يتدخل، اللي بغى يقول شي كلمة، اللي عنده شي حاجة باغي يضيفها، مرحبا يتدخل، مرحبا. انا في اطار ننظموا النقاش وننظموا المداخلات. انا غنعطي المداخلات بالترتيب، اللي باغي يقول شي حاجة يعطينا. انا كنقول بك برب كنكبروا شوية كنعاودوا باش تكون عندنا غير راحة شوية. سرحه. باقي الناس ما كيبان لهم والو، بلا ما كيدوز ليا في الفيسبوك عباد الله، اللي بغى يجي لهنا، ماشي ديال بلا مضيف باش يشوف، اللي بغى يجي لهنا. انا غنبدا المداخلات من هنا. لا عنده شي مداخله الله يرحم لكم الوالدين، عنده شي حاجة باغي يضيفها. بغى يجي لهنا. المقاطعة هي الحل. هذاك الشيء غنناقشوه. عباد الله هو ماشي كيفاش كيكوموندي. تقول المقاطعة ماشي الحل. هكذا زيد. عرفتي علاش؟ عرفتي علاش؟ راه كنا كنمشيو l'entraînement، ياك كنمشيو l'entraînement سكيتيوي فاش كنشد الفرقة راه كيجي جوج مرات في السيمانة. هما بغاو المدرب ما يحضرش l'entraînement باش يديروا داكشي اللي بغاو يديروا. كاموندي ديما يوميا في l'entraînement، جوج l'entraînement راه تمشي l'entraînement تلقاو. هما بغاو المدرب ما يكونش في l'entraînement. اذا هاد فاخر مشيتي انت لل terrain كما قال داك مول جوج سنيات اللي قال لك الجمهور المكان ديالو هو المدرجات، راه داكشي اللي بغا هو، هما غيديروا داكشي اللي بغاو. اما المقاطعة هي الحل. اللقب والله لا لعبوا عليه، واخا دير تدعي اللقب ما يلعبوش عليه، يكون بغاو اللقب يخليو السين. دابا جابوا فاخر الدراري العام الجاي غيتفرتكوا، البركاوي في جهة، بعدي في جهة، غيجيب لك داكشي اللي ما بغيتيش انت البزغودي، غيجيب لك القدي ويجيب لك شي باكر الهلالي، باكر الهلالي، وغيجيب لك شي هادشي كامل اللي قلت انت علاش جمعنا هنا، على هذا الشيء. المقاطعة انا بعدا حاليا شوف انا اللي كنمثل راسي بعدا ما غاديش نجي انا ما عندنا. ولكن فاش نقاطعوا راه كتخلي لهم واحد المساحة بينهم. لا ماشي نقاطعوا، ما نمشيوش نقاطعوا، ولكن الوقفات يستمروا. نقاطعوا ال terrain ولكن الوقفات هنا ديما تدخل زوين. وقفات نقولوا حنا مساكا موندي راه طلع الدراري ديال الفرقة حمو وهلا الدراري راه طلع الدراري يهضروا معاه. علاش كيكون هو بيضاوي يكون براني؟ السيد راه مشى عند الدراري قال لي انا حاليا فكالي، قال لي انا ديك الفرقة مستعد ندربها، ولكن داك المسيرين حيدوا دوك الناس اللي كيديروا ليه الضجيج. واش تمشي انت قاعد تدخل بين الراجل ومرته راه شي حاجة ما كايناش. لا علاقة. لا مياه هي السوسه ديالنا في هذيك الفرقة، عاد نشوفوا الاخرين. لا مياه يعني هي استقالة جماعية للمستوى. المهم دابا هي جماعية. دابا هي قال لك راه جلست، ولكن هي السيدة راه ولدت، هي راه جلست 3 شهور وترجع. حنا الوقفات السيدة راه ولدت، ماشي بعاد، هي راه ولدت 3 شهور ديال ال congé ديالها ترجع. حنا بغينا الورقة يكون فيها رحيل. انا بغينا استقالة تمشي بحالها. هذا سميتو نقاش ثنائي. حنا بغينا نشاركوا النقاش، نشاركوا يكون نقاش، واش المقاطعة هي الحل، واش استقالة المكتب، واش حنا نمشيو ننتحروا، واش هذا هو الحل؟ خصنا نشوفوا شنو هو الحل، ناقشوا اصاحبي، ناقشوا، وصلوا فكرة. ما غنوصلوا حتى فين بهاد النقاشات. خصنا نناقشوا شنو هو الحل، المقاطعة الحل، ماشي الحل نمشيو حنا ننتحروا، هذا هو الحل. قولوا لنا شنو هو الحل، نناقشوا، كل واحد يعطينا الراي ديالو بكل احترام، يدخل عندي لهنايا يقول شنو باغي انت، شنو كتشوف، شنو هو الراي ديالك انت في هذه المسالة. الحل راه باينة، شوف الحل راه باينة. انا اسمع، واش الدراري كاملين كيحضروا؟ السيدة اللي قالت لهم انا ما كنتش في وجده، هاد السيدة هادي اللي قالت لهم انا ما كنتش في وجده، قلت لهم انا حامله ما كنتش في وجده، شفنا بعينينا حنا في وجده، شفنا تمايا في وجده بعينينا. قالت لك حنا راه حداها كادير ما كنتش كاع في وجده، ما كنتش فيها. شفناها تما تتمشى وداخله مع ال terrain وفين جلسات وفين واك ما عرفتش بغاتنا هذيك السيدة واش ننتحروا ولا اش بغات عندنا هذيك السيدة. لا اله الا الله. يستمروا المقاطعة ال terrain وقفات ديما يحضر لهم بلا. ربي يوسع، الله يرحم لكم الوالدين والسعورات، راه عندها مساحات بغينا غير نعرفوا واش هذا عيد الله، واش هذا عيد الله، واش هو هذيك السيدة. اي ولكن حنا بغينا استقالة جماعية مادام خلاوها هما، حتى هما راه كيتحملوا المسؤولية، مادام عارفين انها مخلويضه وكتخربق وكتروان ودايره المشاكل ما بين المدرب ومرته ودايره المشاكل شحال من واحد من اللعابه. يعني علاش هذه هما ملي خلاوها حتى هما راه كيتحملوا المسؤولية، حتى هما خاصهم يمشيو بحالهم. هي عندها الدواسه ديال الدواسه. يعني يمشيو بحالهم الدواسه كاملين. كاملين يمشيو بحالهم. انا نقول لكم واحد الحاجة. مشات غير بوحدها. عرفتي علاش؟ هم واحد واحد. عرفتي علاش علاش سميتو رئيس الحرب الغاموندي. حيت هو فكر يضحي بكامون، ما يضحيش براسو، تشوف اكادير كامل هي عندها التواصل صحاح على سميتو. وحنا هضرنا معاه في التليفون وقال لك اودي، قال لك هاد ال club من دابا 4 سنين، كما الهضرة اللي كيقول ديما. هضرنا معاه شي 3 ايام هادي، قال لك من دابا 4 سنين ال club غيولي هذا الفريق من اكبر club في المغرب، ديروا الثقة في المدرب، شهر ونص غتبان اسميتو ديالو. حنا فخير معروف كان كيلعب على الالقاب، دابا سمصير دوز. ما نساوش الخير ديالو. واخا ما نذكروش حتى شي فرقه، ولكن الفرقة ديالو ديال الام ديالو راه داخل معاهم المحكمة وداخل معاهم لا سميتو سمصير وشي في الحسنيه. اقسم بالله، اقسم بالله، ذاك السيد ما جايبه لا القاب لا والو، جايبه سمصير يجمع الشقره ويزيد بحالو. بدون صورة حيت. حتى حاجة ما غتبدل، ما بدلهاش الجمهور، الجمهور هو اللي يبدلها. الجيش، الجمهور ديال الجيش راه حطوا الدار ديالو، حطوا وهرب وكيكومونتي. ودوك الله يبارك. كانوا داكشي راه خدام. عرفتي منين جاي؟ راه جاي من شتوكا. هذه هي اللي عرفتي ملي نشوفوا هذه الفرقة راه احسن حاجة في هذه البلاد. هما شي. لا لا، ما راه يوقع عليه بحال المغرب اللي فاتو، هذوك اشتيهم راه ديال شوف انا، شوف اللايفات ولا الصحافة ولا كل شيء، الدراري اللي كيصوروا. لا، حنا بالعكس خصنا نشكروهم، راه كيوصلوا لك هضرتك الناس اللي ما عارفينش اصلا واش كاينه وقفه، ولا الناس اللي ما عارفينش، ولا الناس اللي ما قدروش يجيو. غير كملاحظه، اسمح لي، اسمع، اشوف، ها كملاحظه، الفرق في المغرب اللي كيجي كيقول لك انا الحسنيه ديالي، قول لي لا. الفرق في المغرب راه عبارة عن جمعيات ماشي شركة واحدة. تتكون الشركة ديالك اخويا ولا ديالك اختي، هادو اللي كيسمسروا في الفريق. سير اخويا دبر راسك، شركة ديالك هذيك شركتك، انت غتستثمر فيها انت. ديك الساعة غتقلب عليا باش نجي لذاك ال terrain نشري داك ال ticket ب 20 درهم ولا 30 درهم. انت غتقلب عليا نشري داك ال tenue، غدير لي الزليج تما في ذاك الطوالة الدراري اللي كتخلع، غدير لي البوليس تما بزز. هاد انت ديك الساعة كتستثمر وتهتم بيا. نهار غنخرج نقول لا شي حاجة دغيا غتزرب غتحاول. ولكن حيت هادو جمعيات ما كاين اللي يحاسبهم. حنا عارفين ان الحسنيه شحال فيها، شي 60 منخرط ولا 50 منخرط. ولا بغيتي انت تنخرط، واخا يكون عندك الفلوس، خصك تزكيه ديال خمسة د الناس. شكون غيعطيك التزكيه؟ شكون هذا اللي غيعطيك التزكيه؟ حتى شي واحد. حيت علاش؟ هاد مدخلين غا جلابية غا شفاره معاهم، ما كاين اللي يحاسبهم الى حد الان مازال ما هادشي راه عادي، هادشي راه غير شوية. شوف النهار كيوصل الجمع العام الاستثنائي، الجمع العام عفوا، ماشي الاستثنائي، العادي. شحال كنسمعوا هاد الفلوس؟ كنسمعوا ان الحسنيه خسرات 3 الملاير و700 مليون العام اللي داز، الا ما خانتنيش الذاكره. شحال دخلات؟ دخلات 9 الملاير و900 مليون، وكان عندها عجز ديال 800 مليون على ما اظن. يعني الفرقة راه كتخسر فلوس، يعني راه كاينين فلوس كيضربوا في الفرقه. والعام اللي داز راه شاركات وصلت الربع النهائي، وصلت دور المجموعة. يعني شوف كاينين الموارد، اللي كيقول لك ما كاينينش موارد في ديك الفرقة. الازمة اللي قالوا كاينه ازمة في الماتش ديال السنغال، هما فاش مشاو الدراري هضروا معاهم يديروا معنا شوية باش نمشيو حتى حنا نعطيو بحال طنجه 2000 درهم وتمشي. هما ناضوا قال لك راه كاينه الازمة باش ما يديروا معاك حتى حل. هاد الناس راه ما كاين، راه اقسم بالله ما كاين شي واحد تيخدم النية من ديك الفرقة من غير داك الشريف، الدراري اللي ضاربين مع الفرقة حمو معاد. الاخرين راه عاد خمسة ما كاين حتى شي حاجه. راه الاخرين راه تيضربوا عامين ديالهم، غيضربوا شوية ديالهم، ديك الساعة يجي العام ديالو راه غيمشي بحالو. ملي تكون شركة ديك الساعة نتفاهموا، ولكن فواحد ما عندها هي جمعيه، وحنا كجمهور ديالها عندنا قرار، ماشي ديالك ولا ديالو ولا ديال شي واحد، ديالنا كاملين. اللي باغي يلعب بمصير الحسنيه ما غنسمحوش ليه وغنخليوه يدير اللي بغا. الحسنيه ديالنا كاملين، وخصنا كاملين نتحمل المسؤولية بكل حضاره. خص تكون عندنا واحد الثقة في النفس اننا قادرين نغيروه. حنا ما تيقينش في نفسنا. هذا حراك خاص يستمر حتى يشوفوا شي حل. الى حد الان كيديروا ديك الاذان الصاغيه وكيخرجوا بالتصاريح. مثلا سيدينو خرج بتصريح الكره، الكاتب العام خرج بتصريح على sport. اجي قولوا لي ديروا تكون عندكم غير الجرأة، ديروا اسيدي، ديروا ندوه صحفية وجيو الجماهير وجيو الصحافة ويكون اسئلة. يعني وانا كنشكر الصحافة على الموقف ديالها في الوقفة ديال اول البارح. يعني كان موقف شجاع، الصحافة خرجات خدات تصاريح نشرات، وهذا الشيء مهم يعني في المجتمع الديمقراطي ان الصحافة تنشر التصاريح ديال الناس وشنو بغاو وشنو كيقولوا. دور تيفي سي شوف ديك يا شوف ديك ريمال ريمال سير ريمال ريمال هاي.